وهي دي بداية النهاية. بتشوف أخبار شركات إن خدت تمويل ب5 مليون جنيه وتقول يا بختهم. بس أحب أقول لك إن دي بداية النهاية، وإن أغلب الشركات دي بتفلس بعد سنة. الفلوس الكتير في بداية المشروع بتبوظ دماغ الناس. بتلاقي في بداية المشروع ناس بتاخد تمويل علشان تصرف على مكاتب شيك وكراسي مريحة ورواتب عالية، وينسوا أهم حاجة: هل المنتج نفسه أو الخدمة اللي بتقدمها بتجيب فلوس من الزبون ولا لأ؟ التمويل ده مش نجاح، التمويل ده دين وهيترد في ميعاد معين، والشركة والإدارة بتبقى تحت تصرف الشخص اللي مول لك المشروع. لو عاوز تعرف ازاي تبدأ بيزنس بجد من غير ما تسلم رقبتك للمستثمرين، صلي على النبي كمل معايا الفيديو وهقول. لو عندك فكرة مشروع، اوعى تروح تبني فيه وتصرف شقة عمرك. اعمل الأول MVP. وفر على نفسك إن الفلوس بتاعتك تخسر. ال MVP يعني أقل منتج ينفع يتباع. يعني مثلا عندك فكرة سيستم توصيل، ما تروحش تبني ابلكيشن ب100,000 جنيه. اعمل صفحة على الفيسبوك وجمع الطلبات بنفسك وشوف الناس هتدفع ولا لا. اختبر السوق بأقل تكلفة، ولو نجحت ابني السيستم وانت مطمن. التركايه دي وفرت ملايين على شركات عالمية. في حاجة اسمها كاستمر ريتنشن، هي دي اللي هتكسبك ملايين. فصلي على النبي وكمل معايا الفيديو وهقول لك ايه هي. عارف الفرق بين مشروع بيكبر ومشروع بيخسر من اول سنة؟ الموضوع ده كله يتلخص في كلمة كاستمر ريتنشن. يعني ايه؟ يعني مش الشطارة انك تجيب زبون جديد، الشطارة انك ترجع الزبون القديم يرجع يشتري منك مرة واتنين وتلاتة. تكلفة انك تجيب عميل جديد غالية جدا، لكن العميل القديم اللي جربك ووثق فيك بيديك هامش ربح صافي. ساعتها هتبني البيزنس على اساس قوي. فاهتم بخدمة ما بعد البيع اكتر من الاعلانات. البيزنس اللي بيثق فيك هو اللي بيكسبك. اكتب لي في الكومنتات برومت وهبعت لك برومت يحلل لك مشروعك ويقول لك ايه هي نقاط القوة ونقاط الضعف في مشروعك. ولو وصلت لحد هنا صلي على النبي.